Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم مصطفى. اليوم يعني موضوعنا بعيد عن ماينكرافت يعني بس والالعاب الثانية، ولو انا انزل بس ماينكرافت، العاب ثانية. المهم اليوم مقطع بعيد عن ماينكرافت وكل شيء. اليوم حبيت انه اقول لكم، احكي موضوع انه راح انقطع لفترة من الزمن، تقريبا يعني بين 5 ايام او 6 ايام او يجوز حتى 3 ايام، 4 ايام. فراح اضطر اقطع عن اليوتيوب، ما راح اقدر انزل لكم اي مقطع ثاني. Okay شباب، بس هذا اللي ردت احكي. يعني ما اعرف يعني شو اقول، ما اعرف شو اقول يعني. بس يا شباب، يعني وصلنا لختام المقطع اليوم اللي هو ما صار 52 ثانية يعني. فمو تنسون ال like يعني والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد يعني عندنا. مع السلامة.